السلام عليكم اعزائي المتتبعين. اليوم جينا جولة باش نديروا واحد النداء ما يقلبش سوا في هذه المناطق الجبليه النائيه. سبحانك يا جليل، الناس كتعيش العزله يعني، وكنطلبوا من الجميع يكون من هو اصحاب القلوب الرحيمه والنوايا الحسنه باش تكون واحد فك العزله على الناس، لا من الطرقات لا من الاكل لا من اللبس. المهم هنا هذه كانطلاقه هنا الساكنه الجبليه، وانهم كيرتفعوا على علو الارض حوالي 3000 متر تقريبا. فهمتي ما شاء الله على هذه المنطقه يعني. سبحانك يا جليل، هذا اطلس متوسط. شوف الناس هنا خويا كيفاش كتعاني. كنحييكم وكنشكركم وتحياتي لكم. السلام عليكم، تحياتي لجميع الاخوه المتتبعين اينما كانوا. اليوم حطيت بين الرحال بمناطق جبل الاطلس بواحد الدوار اقليم شيشاوه اللي كيعاني وكيقاسوا الهويلات، الفقر، التهمش، الهشاشه، زائد مسالك طرقيه صعبه في قمه الجبل ما يفوق عن 3000 متر على ارتفاع عن سطح الارض. وهاد الناس كيعانوا. اليوم كيناشدوكم من اجل اصلاح هذا المسجد اللي هو امامكم، بيت من بيوت الله. والسلام عليكم. السلام عليكم الاخوان. انتم تسمعوا التصريح ديال هذا الاخ ابن المنطقه اللي يحكي لكم شنو هي الخصائص ديال هذا المسجد والمستلزمات اللي كيحتاج لها. الا قديت يا خويا تبادر وتادي هذه المهمه، والله الا شريتي الجنه ديالك. راه كنقول لك هذه الهضره خويا من صميم القلب، ورحنا فمنا ناشفه على صياد وعلى بشار الغفران. السلام عليكم اخي. عليكم السلام ورحمه الله. سماك الله. سميتي حسن. يعني شنو هو النداء اللي كتوجهوا لهاد الناس المحسنين؟ واش كطلب منهم؟ يا سيدي المحسنين، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين بينكم، الله يجازيكم بخير. تكملوا لنا هذا المسجد. هذا المسجد سيدي خاصو الصومعه. اجي دور معنا خويا. أيه. خاصو هي الاولى. خاصو الصومعه وخاصو الانستالاسيون ديال الضوء. وبالنسبه للتيوات وهذا الشيء، التيوات دوزناهم على حسب، دوزنا الضلا ودوزنا التيوات. والمرطوب وخاصهم الفينيسيون ديال المرطوب والفراش والصومعه سميتو فين يقرا الدراري الفوق. هذا الشيء اللي خاص الجامع، اللي مؤسسه ديال التعليم. ايوا الفينيسيون سميتو البيبان والسراجم. هذا الشيء اللي كاين. المهم اخي اللي بغيت نقول لك، هذه راه بدون نقاش، هذه راه صدقه جاريه. راه 4 الناس كرامه ولا 5 اللي موفقهم الله الخير، والله تيقضيو هذا بيت الله، يقضيو هذا الغار هذا. 4 الناس اللي بغا يشريو الجنه ديالهم وموفقهم الله الخير، والله تيقضيو هذا الغار هذا. وخويا يحكي الناس كيفاش اسم الدوار وعرفهم. اييه اسيدي، سميت دوار تيكسيت جماعه ايمين الدنيت، دائره مجات اقليم شيشاوه. هاد الناس كيسكنوا في هاد الدوار اللي قلت لك، وخاصنا المشكل ديالنا هو هاد الجمع بين الفينيسيون ديالو يتشنو. وهاد الناس فقراء، ما يقدروش كيما كتشوفوا الباديه راه كلشي عارف، وما يقدروش على سميتو ديال الجمع الفينيسيون ديالو، والسيما والكياس والحديد راه ما يقدروش عليه. الله يجازيكم بخير، الله يرحم والدينا المحسنين. هادشي اللي كاين. هما الاخوان انتم الى هادشي واش دايرين به الثقه. ياسين هادو الجماعه كاملين هادشي ولاد كلبوا تكون نمرتهم اللي تيقين بهذا الشيء. كلمه وحده الا راه غيحط النمره ديالو ولا يبقى على اتصال مع المحسنين. الله يرحمه. المهم الاخوان راه غتشوفوا الرقم ديال هذا الاخ على الشاشه ديال الفيديو، واللي يبغى يربط الاتصال يتصل مع هذا الاخ. رغم ضعف الشبكه هنايا حاول يبغى يشري الحسنه ديالو يدير جميع الطرق. وجزاكم الله خيرا. قال الله تعالى كما قال الله تعالى في كتابه: وما أنفقتم من خير فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال أيضا: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. وقال: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. شي آية قرآنية لطيفة. شي آية يفتح بها البداية. هذه الافتتاح. ديال المساجد. بسم الله الرحمن الرحيم: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.